السلام عليكم. فيديو جديد خفان زرباني ان شاء الله. اليوم غنشوفو كيفاش غنديرو. مثلا عندي هاد pourquoi هادي، مثلا غنشدو هاد pourquoi بوحدها، غنديرو مثلا باللون الاحمر مثلا باش يبان لكم. نديرو le style هو داك Times New Roman و 18 و italique و souligné مثلا. واخا، مزيان. في هاد الحالة هادي انا بغيت مثلا نعاود هادي كاملة، نعاودهم على هادشي، كل وحدة نبقى نمشي ليها ونعاود ليها كدا، لا، غياخد شوية الوقت. اش غندير؟ نقاد ديال الاولى بوحدها، غنمشي لهنايا. شوفوا معايا، عندي هنا مكتوبة reproduire la mise en forme، ها هي HTTP هادي، شتي؟ تنكليكي عليها. شوفوا معايا، جيت لهنا pourquoi الثانية، طق، voilà، ها هي تصاوبات. شوف، الا بغيت نعاود عليهم كاملين، غنجي لهاد الشطابه هادي، تنكليكي بعدا على هادي الحاجة اللي بغيت تعاود ليا بحالها، نجي لهادي ندير double clic. شوفوا معايا، double clic. انا نكبر شوية وغادي نجي، صافي، وغادي نجي نبقى ندوز هادي بحال هكا، ونعاود ندوز هادي بحال هكا، ونعاود ندوز هادي بحال هكا، ونعاود ندوز هادي بحال هكا. هادي سميتها la reproduire la mise en forme، عفوا، reproduire la mise en forme. تلاقى فيديو جديد والله يدير الخير. ها هي.